السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنعمل طريقة القطايف بطريقة سهلة جدا. لو مش بتحب الحشو أو تحب المكسرات زي ما ولادي ما بيحبوهاش كده، هنبتدي نعملها بطريقة سهلة جدا وبطريقة بسيطة. يا رب تشوفوا الفضل ولا أمر اشتراك في القناة وتفعيل الجرس الكل عشان يوصل لكم فيديوهاتنا على اليوتيوب. يا لو بسم الله نبدأ الطريقة. معانا طبعا هنا طبق من نص كيلو من القطايف الفريش. طبعا بيكون طري، ما ينفعش تكوني مطلعاها من الفريزر وتعمليها تكون مفرولة معاكي. لازم تكون فريش ولسه جاية من الفرن. هنمسكي القطايف بالشكل ده كده وتبتدي تلفيها وتصبعيها بالشكل ده كده وتضغطي عليها بين الجنب علشان ما تفكش معانا في القلي. تقدري تقليها في قلب الزيت وتقدري تحطيها تطبخيها بالزيت بطريقه صحيه وتحطيها في قلب الفرن تحت الشوايه. هتبدا برضو تعمل نفس التيست. عايزاها مقليه تبتدي طبعا تحطيها في زيت غزير يكون سخن وتبتدي تحطيها لحد ما تحمر من الجنبين وتقلبيها وتبتدي تطلعيها على ورق مناديل وتكون مقرمشة. عملنا كده كل المكونات مع بعض. بصوا بالشكل ده كده. بصوا بيبقى لما باجي اعمل هنا بيبقى فيه بالطرف ده هنا لازم تضغطي عليها علشان تكون مقفولة. طبعا انت لو عايزه تحشيها تقدري طبعا تحشيها. طبعا انتوا عارفين بتحشوها ازاي. بتجيبوها وتجيبوا المكسرات. اي مكسرات، نوع مكسرات انت عايزينها وبتحشوها وبتبتدي تقلوها برضو نفس التست. انا كنت كل ما اجي اعملها ولادي يروحوا شايلين منها الحشو، فقلت لا يبقى انا كده اقلها لهم زي ما هم بيحبوها وبرده احطها في الشربات. طبعا انت الشربات عباره عن ايه؟ كوبايتين من السكر وكوبايه من الميه ونص عصره من الليمون وحطي فانيليا سايله بس في الاخر. تمام. يلا جميل. لو وصلت معانا لحد هنا يا ريت تدعمينا بلايك واشتراك في القناه.
ولو قولوا لنا عايزين اي وصفه اعملها لكم، اكتبوا لي في الكومنتات وانا ارد عليكم. طبعا هنا رصيتها في الصينيه لان انا هعملها بطريقه صحيه، واحطها تحت الشوايه بلف كده الكميه موجوده معانا، وابتدي ان انا احطها في قلب الفرن. طبعا رشيت عليها زيت زيتون وحطيتها تحت الشوايه. طبعا انت لو عايزه السكر تقيل بتخلي كوبايه السكر عليها كوبايه من الميه، لو عايزاها خفيفه متبقاش مسكره يبقى كوبايتين من السكر عليهم كوبايه من الميه. ويفضل الفانيلا تحطيها في الاخر خالص قبل ما تبتدي تشيليها من على النار علشان تدي ريحه طعم الفانيليا. يفضل الفانيليا السائله لان بتبقى حلو جدا، مش متاحه عندك يبقى 2 باكت من الفانيليا. بالشكل ده كده طلعتها وابتدي حطيتها في قلب الشربات معانا. طبعا كنت الشربات انا حطاها في التلاجة وعامله كميه، وبحط منها في قلب الطبق كده، بعد الكميه احطها واروح شايلاها واحطها كده في طبق التقديم. وكده بكون خلصت معانا القطايف بتاعتنا بالشكل ده كده، بلح الشام بطريقه سهله جدا وبسيطه، ولادك هيحبوها وطعمها تحفه جدا. متنسوش اللايك. سلام.